قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. جميعا أن أرحب بصاحب السعادة والفضيلة الشيخ الدكتور بدر بن ناصر العنزي وفقه الله وتقبل جهوده الملحق الديني بسفارة المملكة العربية السعودية بالهند ليقدم كلمة الضيف، فليتفضل الدكتور مشكورا ومأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الأخوة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الفضيلة المشايخ، أيها الحضور الكرام، سعدت وتشرفت في زيارة هذه الجامعة العريقة التي كنت أسمع عنها كل خير، ورأيت وشاهدت هذه المباني الضخمة، وعلمت أن وراء هذه الأمور أناس جعلوا من أجل أوقاتهم وأعظمها خدمة الدعوة وخدمة الإسلام والمسلمين. كيف لا، وقد رأينا وشاهدنا وسمعنا وكذلك قرأنا واطلعنا على وجه الخصوص في أعمال هذه الجامعة. وهذه الجامعة قام على تأسيسها رجال أمناء كرسوا من أنفسهم وأوقاتهم كل جهد لتبقى هذه الجامعة شامخة عزيزة بتدريس الأمور الشرعية والعناية الكافة بهذا المنهج القويم، منهج السلف الصالح. وعلى رأسهم فضيلة الشيخ أرشد مختار، ونشكرهم على ما يقومون به من جهود طيبة في خدمة الإسلام والمسلمين وكافة العاملين بالجامعة وكافة الطلاب والطالبات والمعلمين والمعلمات. أيها الأخوة، هذه الدورة توفر لنا لحظات سعيدة لنتعارف فيها بيننا ونتدارس أوضاعنا، وأن نتبادل الخبرات الكاملة ونستفيد من البحوث والتقارير والمحاضرات التي ستلقى من قبل المشايخ والدعاة حول هذه المواضيع الهامة. وقد رأيت المواضيع فرأيت أنها على محورين هامين الناس بحاجتها: أهمية المسجد وما يتعلق بالمسجد، وأهمية الدعوة في هذه البلد، ومن قام على هذه الدعوة في الأساس، وكذلك جهود بلادنا المملكة العربية السعودية ممثلة بقيادتها المباركة من لدن المؤسس رحمه الله الملك عبد العزيز بن سعود رحمه الله وغفر له وجعل الجنة مثواه، إلى من تولى هذا الأمر من أبنائه البررة إلى عصرنا هذا، العصر الزاهر، عصر الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان حفظهم الله جميعا وجعلهم عزا وذخرا للإسلام والمسلمين. أيها الأخوة، حتى لا أطيل، لا شك أن هذه الدورات لها دور هام في تأهيل
العاملين في مجال الدعوة وتنمية لمهاراتهم وتزودهم الثقافة والمعلومات الطيبة. ومن أهم أهداف هذه الدورة أن نتزود من العلم والثقافة والفكر ونواكب العصر إذ هو عصر المتغيرات، كيف كان وكيف أصبح. الآن أصبح لوسائل التواصل الاجتماعي نشر في كثير من العلوم، ولكن تبقى هذه المدارس وهذه الجامعات ميزان لمعرفة ما يبث من خلال هذه التواصل، خلال وسائل هذه التواصل. أيها الأخوة، لنكون أكثر قدرة على العطاء في مجال الدعوة والإرشاد الذي اختارنا الله عز وجل له وشرفنا جميعا بهذه الوظيفة التي تعتبر من أهم الوظائف، كيف لا، وهي وظيفة الأنبياء والرسل، من معلمين ومن أجيال بإذن الله نراهم بإذن الله يكونون هم معلمي زمانهم وفي وقتهم بإذن الله عز وجل. كيف لا، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وفي حديث آخر: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والأحاديث كثيرة أيها الأخوة، ولا تخفى على هذه الوجوه النيرة التي أمامي، هذه طلاب العلم من إخواننا وأخواتنا الفاضلات الذي جعلوا جل اهتمامهم وجعلوا من أوقاتهم أن تفرغوا لهذا العلم وهذا السلك المبارك الذي هم مشوا فيه. أيها الأخوة، لا تخفى على الجميع أهمية الدعوة إلى الله عز وجل، وأنها تتطلب وجود مواصفات كذلك ومزايا خاصة لدى الداعية الناجح ولدى الطالب الذي يريد أن يلتحق إلى هذا السلك داعية إلى الله عز وجل. فيجب عليه أولاً أن يخلص لله عز وجل، يخلص بهذا العمل لله عز وجل، ومتابعة لهدي النبي عليه الصلاة والسلام في هذا العمل، وأن يجعل عمله لله عز وجل لا رياء ولا سمعة. المسلم والمؤمن يكون من أهل الخير وينفع حيث أقدر، كالسحابة التي إذا طلت على أماكن بحاجة إلى هذا الماء نفعت هذا الماء. أنتم كذلك في أي مجال، في مجال شرعي، في مجال عملي، يجب أن تخلصوا لله عز وجل في هذه الأعمال، ومن خلال هذا العمل تكونون قدوة وتكونون خير من يمثل هذه الدعوة وخير من يمثل هذه الرسالة المباركة. أيها الأخوة، الداعية لابد أن يتحلى وأن يكون على صفات كما قلنا: صدقه مع الناس، وأمانته في عمله، وأن لا يكون فظا غليظ القلب، وأن يكون ذليل، وأن يكون قدوة حسنة في نفسه حتى يكون على خير عظيم لنفسه سالما من الرياء والسمعة، ويكون قدوة لغيره في هذا المجال. وكذلك من أهم الصفات التي ذكرناها أن يكون ذا خلق فاضل
وسيرة حسنة ومصابرة وإخلاص في دعوته، وأن يجتهد فيما يوصل الخير إلى الناس وفيما يبعد الباطل، وأن يصبر على الأذى أيها الأخوة، وأن يدعو للمدعوين بالهداية. والله ما نفر كثير من الناس من هذه الرسالة إلا بسبب تقصيرنا، وربما هناك من ينفر من هذه الدعوة. أنا ذكرتها على وجه الاختصار، فما عندكم بإذن الله وما عند المشايخ في هذه الدورة وما تأخذون في الفصول فهو خير بإذن الله وأعم في ذلك. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا جميعا لحسن الدعوة، وأن يصلح قلوبنا وأعمالنا، وأن يمنحنا وإياكم جميعا الفقه في الدين، وأن يثبتنا على التوحيد والسنة، وأن يجعلنا هداة مهتدين صالحين مصلحين في أنفسنا، دعاة خير، دعاة للمنهج السلفي المعتدل، وأن نكون خير من ينبذ الإرهاب والتطرف، وأن نكون أمة وسطا كما نص القرآن على ذلك. أسأله جل وعلا أن يعيننا على هذه الأمانة وإياكم، أمانة العمل وأمانة الدعوة وأمانة الرسالة. فأشكركم وأشكر الأخوة القائمين على هذا التنظيم، وأشكر الأخوة المحاضرين على ما بذلوه من جل أوقاتهم وتفرغوا لنقل إليكم هذا العلم المبارك وهذه الرسالة المباركة. وأشكر الجامعة على التعاون المستمر بينها وبين الملحقية، وعلى رأس فضيلة الشيخ أرشد، وكذلك الأخوة الذين أمامي من المعلمين والوكلاء في هذه الجامعة. كما نتقدم بالشكر بعد شكر الله عز وجل لمقام سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وفقه الله وحفظه من كل سوء، والأمير محمد بن سلمان أيده الله، ومعالي وزير الشؤون الإسلامية الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ، وكل العاملين في مجال هذه الدعوة، نشر الدعوة والاهتمام بالدعاة في مختلف أنحاء العالم، فجزاهم الله عنا خير الجزاء على ما يقومون به من جهود مباركة بخدمة الإسلام والمسلمين والإنسانية. ولا يفوتني أن أشكر كذلك سفير خادم الحرمين الشريفين المعين حديث الصالح الحصيني على ما يسر لي هذا اللقاء بكم، وإن كان العمل يتطلب منه أن أبقى في السفارة، إلا أنه في بداية عمله شجعني مباشرة على الذهاب وعلى حضور هذا الملتقى وعلى هذا الاجتماع المبارك. وأشكركم وأسأل الله عز وجل أن يجمعنا وإياكم على الخير، وأن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جزا الله شيخنا الفاضل على هذه الكلمات والتوجيهات الهامة